deuxième séance de l'économie industrielle S6. Généralement, on a fait la première séance où je شرحنا normalement le cours et le programme de l'économie industrielle S6. قلنا normalement بدينا بلا partie pratique اللي فيها un rappel de la microéconomie اللي حتى هو داخل في l'examen وفيها les calculs de l'équilibre ou des équilibres des différents duopoles, duopole de Cournot, duopole de Stackelberg et duopole de Bertrand. Et par la suite, les stratégies industrielles, la modélisation des stratégies industrielles. Donc, demain, les parties concernées, les chapitres concernés, la partie pratique de l'économie industrielle. Et par la suite, Inch'Allah, la partie théorique, parce que là, en général, qui nous dit des points à la partie, ou là, بعد المرات تسميات النقاط على une partie, ou 12 نقطة على la partie الأخرى, c'est-à-dire la partie pratique et la partie théorique. Donc, les deux parties مهمين بزاف في l'examen باش تقدروا تجيبوا une très bonne note وباش تقدروا تفاليديو l'économie industrielle. Donc, Inch'Allah, غادي نكملوا البروغرام كامل سواء سال الكونفينمون ولا طول الكونفينمون Inch'Allah غادي نكملوا بلي فيديو يعني pour chaque semaine غادي نديروا une séance باش نكملوا Inch'Allah البروغرام كامل de l'économie industrielle. Alors, la première séance بدينا le rappel de la microéconomie. شفنا أول حاجة la taille minimale efficace, la détermination de la taille minimale efficace. اللي هي normalement ça désigne l'équilibre de concurrence pure et parfaite à long terme. Donc شفنا كيفاش كنديروا la détermination de l'équilibre de concurrence pure et parfaite à long terme. حقاش قلنا en général dans la partie pratique on discute les équilibres des différentes structures de marché. عندنا généralement la concurrence pure et parfaite, le monopole, les marchés de duopole, etc. Donc, la concurrence pure et parfaite, mais on a distingué le marché de concurrence pure et parfaite. S'il vous plaît, prenez note. الأحسن تكونوا شادين واحد الفشار وتكتبوا معايا باش كوم سا فريمون تكون لا بريباراسيون افيكاس. حقاش هادو دي زيكزارسيس دونك باش داكشي اللي كنقول ليه فريمون مهم بزاف الا تبعتوه وبقيتو كتاخذوا دي نوت راه فريمون ما غاديش تلقاو بروبليم في ليكونومي اندستريال وراه هي اللي زعما هي صعيبه بزاف في البروغرام ديال اس 6 في لا فاكولتي سويس. سي بون وحتى بالنسبه لدوطخ فاكولتي. الوغ دونك في ليكونومي اندستريال قلنا كاين ليكيليبر لا ديسكوسيون دي زيكيليبر. دونك قلنا ليكيليبر on a distingué entre l'équilibre de concurrence pure et parfaite partielle, l'équilibre partiel à court terme et à long terme. اللي خدمنا في لا بروميير سيونس هي ليكيليبر à long terme. في هاد لا سيونس غادي نخدموا l'équilibre à court terme وغادي نخدموا حتى l'équilibre de monopole. Donc, je récapitule. Alors, شوفوا تبعوا معايا مزيان دابا لا فونكسيون اللي عندنا في لي دوني عندنا لا فونكسيون دو دوموند انفيرس. الوغ عندنا بي ان فونكسيون دو اكس. ديما ملي كتكون عندنا لا فونكسيون حنا ما بدلناش لو كونسيبت بدلنا غير ما بين بي و اكس لي دوني اللي قلبناها. دونك عندنا لا فونكسيون دو دوموند انفيرس بي كتساوي 80 موان 4 اكس وعندنا مشينا قلبنا على لا فونكسيون دو دوموند ديريكت. دونك عندنا لا فونكسيون دو دوموند انفيرس بي ان فونكسيون دو اكس مشينا قلبنا على لا فونكسيون دو دوموند ديريكت. سي بون. دونك دابا ولاو عندنا لي دوني بجوج. عندنا لا فونكسيون pour récapituler la fonction de demande inverse p est égal 80 moins 4x et la fonction de demande directe est égale x ou la x est égale 20 moins p sur 4. C'est bon. D'abord, dans la fonction de coût total. La fonction de coût total كتكون عندنا en fonction de x. التكلفة ديال الإنتاج ديالنا بالنسبة لي زونتربريز متعلقة ب x. ديما أي حاجة غنلقاوها متعلقة ب x. إذا لو coût total على حساب la quantité produite. وهنا واحد الحاجه اللي مهمه بزاف اللي خصنا نعقلوا عليها حتى في ليكزامان ان هاد الاكس اللي عندنا هنا راه كنكونوا دايرين ليها اكس اكس انديفيدوال. هذه اكس انديفيدوال اون جينيرال كتكون عندنا اكس دو لونتربريز. دونك هاد اكس اللي كتكون عندنا سي اكس انديفيدوال حيت خصنا نفرقوا ما بين اكس انديفيدوال اي اكس جلوبال. دونك هادو مهمين بزاف خصنا نفرقوا ما بين اكس انديفيدوال اي اكس جلوبال. وهذه اللي كتكون عندنا فوق هذه اكس جلوبال دو مارشي. صافي حقاش نورمالمون الا فهمنا هاد لي دوني اللي كيتعطيونا في لينونسي غادي يسهل علينا نخدموا بهم في لي زيكزارسيس. سي بون. دونك عندنا لا فونكسيون دو موند انفيرس كتكون فيها اكس دو مارشي مي لا فونكسيون دو كو توتال كتكون فيها اكس انديفيدوال. اذا مختلفين هادو. صافي. D'abord la question, déterminer l'équilibre de concurrence pure et parfaite. Et la question 2, déterminer l'équilibre de monopole.
شنو كنقصدوا en général l'équilibre كنقصدوا به le prix et la quantité d'équilibre. Donc ملي كنقولوا déterminer l'équilibre d'un marché donné كنقصدوا la détermination du prix d'équilibre et la quantité d'équilibre. Donc هذا هو l'équilibre, le prix et la quantité. هنا دابا الحاجه اللي مهمه خصنا نفهموا في la concurrence pure et parfaite. قلنا كنفرقوا ما بين l'équilibre à court terme et l'équilibre à long terme. في la première séance خدمنا l'équilibre à long terme. في هذه la séance غنخدموا l'équilibre à court terme. mais واحد الحاجه غتسولوني في ليكزامان كيفاش غادي نديرو باش نعرفوا واش طلبوا منا l'équilibre à court terme ولا طلبوا منا l'équilibre à long terme. دونك دابا فيت اتونسيون باش تلاحظوا مزيان الفرق بيناتهم. في l'équilibre à long terme كتكون لا كيسيون واضحه كيكون فيها لا ديتيرميناسيون دو لا تاي مينيمال افيكاس. الا كانت في ليكزارسيس لقيتو لا كيسيون فيها لا تاي مينيمال افيكاس غادي نعرفوا راه حنا كنقلبوا على l'équilibre à long terme. الا كان في لا كيسيون فيها déterminer l'équilibre en général sans indication ما عطاونا حتى indication ما قلنا حتى حاجه par défaut كنخدموا بالéquilibre à court terme ماشي كنختاروا en général هذه موالفينها سواء في لا ميكرو ايكونومي ولا في ليكونومي اندستريال. ملي ما كتعطاناش انديكاسيون كنخدموا بالéquilibre à court terme حقاش par défaut لا باز ديالنا هو l'équilibre à court terme. لو كا اكسبسيونيل هو ديال l'équilibre à long terme. اذا ما كانش انديكاسيون حنا كنخدموا par défaut بالéquilibre à court terme. في هذا الاكزرسيس بلا ما تسناو يقولوا لنا déterminer l'équilibre de concurrence pure et parfaite à court terme. الا قال لنا غير بحال هكا وما عطاوناش انديكاسيون واش لو كور ولا لو لون تيرم راه كنعرفوا عندنا l'équilibre à court terme. الا ما هضروش على لا تاي مينيمال افيكاس راه كنعرفوا عندنا لو كور تيرم. صافي دونك هذه راه مهمه بزاف باش تعرفوا تفرقوا في ليكزامان ما بين كل حاجه وحاجه. دونك غادي نمشيو نديتيرمينيو صافي. دونك دابا غنبداو نورمالمون كوريجي. Donc, j'ai dans ma discussion. Alors, jusqu'à l'instant, dans ma discussion, des données. Alors, après ma petite note, d'abord l'exercice, dans la discussion des données. Donc, on a récapitulé les données, la fonction de demande inverse. On a essayé de faire des étudiants là dans le live, parce qu'ils nous corriger et nous معنا. Donc, la fonction de demande inverse, P qui est 80, parce que je dénote les x P qui est 80 moins 4x de marché. Si nous avons la fonction de demande directe, parce que la fonction de demande inverse. Mais quand on inverse, il le prix en fonction de x. La fonction de demande directe, c'est x en fonction de P. On a la fonction de coût total. C en fonction de x est égal à 40x. On a la fonction de demande toujours quand la fonction x de marché ou la fonction de coût total toujours. On a aussi quand on réalise l'exercice toujours quand on a le coût total qui fait x individuel. C'est bon, donc on va d'abord l'équilibre de concurrence pure et parfaite et par la suite il faut l'équilibre de mon emploi. Donc la question il y a l'équilibre de concurrence pure et parfaite. Donc le prix d'équilibre et la quantité d'équilibre x. Alors, on a une démarche, la démarche de calcul de l'équilibre. On a généralement l'équilibre de concurrence pure et parfaite. La démarche d'équilibre, c'est P est égal au coût marginal. Alors, il y a des démarches de calcul d'équilibre. Donc, P est égal au coût marginal. C'est-à-dire la démarche de l'équilibre de concurrence pure et parfaite à court terme. L'équilibre de CPP à court terme. C'est bon? On a la démarche pour chaque équilibre. On a une démarche de calcul, une formule qui est le calcul diable. L'équilibre de concurrence pure et parfaite, par défaut l'équilibre de court terme, il y a un P est égal au coût marginal. Alors, ici, on a rien fait de مزيان. لكن شي حوايج اللي نورمالمون غادي نلقاهم مساعدين. كاين شي حوايج اللي صعاب كاينين شي حوايج اللي نورمالمون ساهلين. دونك شنو غادي نديرو؟ عارفين حنا دابا شوفوا بخوني دي نوت باش تشوفوا دي رابيل داكشي ديال لا ميكرو ايكونومي العلاقات اللي مهمين في لا ميكرو ايكونومي تاخذوهم دابا. حنا اون جينيرال في لا ميكرو ايكونومي لو كو مارجينال شنو كيكون كيساوي؟ هو الديريفي دو كو توتال. لو كو مارجينال هو الديريفي دو كو توتال par rapport à x. Donc en général le coût marginal c'est la dérivée de coût total.
راه ما غاتحتاجوش شوف واحد الحاجه راه ما غاتحتاجوش انكم ترجعوا تقراو لو كور كامل ديال لا ميكرو ايكونومي ليسونسيال ديال لا ميكرو ايكونومي هو اللي غنشوفوه دابا في هاد لا سيونس دونك لو كور مارجينال est égal à dérivée de coût total la dérivée par rapport à x c'est bon donc شنو غادي ندير دابا p كتساوي عندنا لو كور مارجينال on remplace par la dérivée de coût total par rapport à x donc dérivée de coût total par rapport à x coût total هو c en fonction de x إما كنرمزوا ليها سي تي ولا سي en fonction de x بجوج لا ça revient au même هي ليكسبريسيون ديال لو كو توتال إذا شنو غادي نديرو عندنا ديريفي ديال لو كو توتال عندنا 40x ديريفي فوالا par rapport à x la dérivée par rapport à x غتعطينا 40 dérivée ديال 40 fois x donc la variable هي x dérivée ديال واحد غتبقى عندنا 40 donc dérivée ديال 40x هي 40 donc هنا لقينا لو بري d'équilibre. P est égal à 40. C'est le prix d'équilibre de la concurrence pure et parfaite. Alors, on va oublier rapidement la réponse. Ça, la concurrence pure et parfaite et le monopole, normalement, on a les deux. Dans le calcul de la détermination d'équilibre, on a ça. Donc, tout simplement, quand le P est égal au coût marginal, quand on va dériver le coût total, alors les étapes droites. P est égal au coût marginal, on remplace le coût marginal par l'expression ou par la dérivée du coût total par rapport à x, il y a des dérivées du coût total par rapport à x, on remplace par l'expression de l'exercice, le coût total il y a 40x, donc dérivée de 40x, chez x ça se prend 40, donc P est égal à 40, c'est le prix d'équilibre de concurrence pure et parfaite. Comme dit le P, c'est le prix de concurrence pure et parfaite. Ça fait شوفوا دابا ملي لقينا لو بري ديكيليبر خاصنا نلقاو لا كونتيتي ديكيليبر شنو خاصنا نديرو باش نلقاو لا كونتيتي ديكيليبر on remplace tout simplement on remplace P dans la fonction de demande la fonction de demande دابا شوفوا غادي تلاحظوا واحد الحاجه اللي هي مهمه دابا غير تبعوا مزيان هاد الحوايج اللي غنتبعوهم غنقدروا نستافدوا منهم حتى في لي زيكيليبر ديال بول اكسيتيرا ملي كنلقاو لا بروميير فاريابل حنا في ليكيليبر قلنا هو لو بري لا كونتيتي الا عرفت لو بري ساهل باش نعرف لا كونتيتي الا لقيت لا كونتيتي ساهل باش نعرف لو بري اذا شنو اللي كيكون عندنا صعيب في الاول هو نعرفوا لا بروميير فاريابل بو امبورط واش لا بروميير فاريابل هي لو بري ولا هي لا كونتيتي il faut نعرفوا لا بروميير فاريابل في هذا لو كا عرفنا لو بري هو الاول إذا شنو غادي نديرو غادي نمشيو توجور لا فونكسيون دو دوموند سوا إلا لقينا لو بري قبل كنمشيو لا فونكسيون دو دوموند ديريكت إلا لقينا لا كونتيتي هي الأولى كنمشيو لا فونكسيون دو دوموند انفيرس دونك توجور اللي كيكون عندنا صعيب في الأول هو نعرفو لا بروميير فاريابل بحال في لا كونكورونس بيور بارفيت توجور كنلقاو لو بري هو الأول إذا كنرومبلاسيو في لا فونكسيون دو دوموند ديريكت إكس ان فونكسيون دو بي باش نعرفو إكس دو مارشي سينون ملي كنلقاو la quantité de marché est là, comme si on remplace la fonction de demande inverse, je le le prix. Ça fait. Donc les aides, non, on prend la première variable. Donc on remplace P dans la fonction de la demande directe. Donc maintenant, x est égal à 20 moins P sur 4. Voilà. Donc 20 moins P est 40. Sur 4, donc on a 10 moins, alors 10 moins 10, ou là 20 moins 10, donc j'ai bien 10. Donc on a 20 moins P sur 4, P il y a 40, donc 40 sur 4 il y a 10, donc on a 20 moins 10, j'ai bien 10. Donc elle est x de marché, donc elle est x de concurrence pure et parfaite. Donc, on a le prix d'équilibre pour créer la quantité d'équilibre. Pour récapituler, on a le prix d'équilibre, on a la démarche, on a par la démarche de l'équilibre de concurrence pure et parfaite, P est égal au coût marginal. On a remplacé le coût marginal par l'expression de l'AFINA, toujours KHMOPA, et dérivée de coût total. Ou toujours une chose marginale qui est dérivée du total. Peu importe la variable qui est là. Donc, dérivée du coût total. Donc on remplace par l'expression de coût total, il y a 40x. Donc on va dire le dérivé de 40x, ça se passe à 40. Donc P est égal à 40. On a le prix d'équilibre. Je ne peux dire une fois qu'on a le prix, on remplace le prix dans la fonction de demande. Les x est égal à 20 moins P sur 4.
Donc on a 20 moins P sur 4. Donc 40 sur 4 ça fait 10. Donc 20 moins 10 ça fait 10. Donc on a d'abord la quantité d'équilibre. Je nous كنقول وشوف واحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف بالنسبه لي بروفيسور ديكونومي اندستريال كي انسيستيو بزاف على ليكريتور ديال لي ريبونس. راه كاين اللي كيجاوب بالكالكول ولكن ما كيكتبش داكشي فريمون بيان اورغانيزي ما كتكونش عنده اون تري بون نوت. دونك نورمالمون فريمون خاصكم تكتبوا داكشي في لي زيتاب وكل حاجه تبينوها. سي بون كيف ما كتبنا هنا لا ديمارش وداكشي واضح. دونك شنو كنديروا في الاخر كنديروا بي دو سي بي بي est égal 40 et x de CPP est égal 10 voilà, et l'équilibre de concurrence pure et parfaite. Donc c'est la première question. Donc prenez note parce que nous faisons la deuxième question, l'équilibre de mon nombre. Sinon, il y a des questions, nous la deuxième question. باش يلا تاخذوا دي نوت سولوني الا ما فهمتوش شي حاجه نقرا دابا لي كومونتير باش قبل ما نحيد هذا الشيء الا ما فهمتوش شي حاجه نعاود هذا انا نقرا لي كومونتير. Alors la question ديال s'il vous plaît عبد الله s'il vous plaît il عطاونا نيشان لا فونكسيون دو دوموند. il عطاونا درت انا واحد الحاجه اللي هي مهمه في ليكزامان سواء كيعطيونا لا فونكسيون دو دوموند سواء كيعطيونا لا فونكسيون دو دوموند انفيرس. Il عطاونا لا فونكسيون دو دوموند انفيرس كنمشيو نقلبوا ليها على لا فونكسيون دو دوموند ديريكت. إلا عطاونا حتى لا فونكسيون دو دوموند ديريكت كنمشيو حنا نقلبوا ليها على لا فونكسيون دو دوموند انفيرس. علاش؟ حقاش ديما غنحتاجوهم حنا بجوج. كاينين دي كيسيون غنحتاجو لا فونكسيون دو دوموند ديريكت كاينين دي كيسيون اللي كنحتاجو فيهم لا فونكسيون دو دوموند انفيرس. بحال دابا في السي بي بي احتاجينا غير لا فونكسيون دو دوموند ديريكت باردون مي في ليكيليبر دو مونوبول غادي نحتاجو لا فونكسيون دو دوموند انفيرس. دونك قلت انا بو امبورط واش عطاونا لا فونكسيون دو مون ديريكت و انفيرس حنا خصنا نقلبوهم باش يكونوا عندنا بجوج واردين في لي لونسي. خلي البروجي vous pouvez refaire la partie du prix d'équilibre. D'accord نعاودها زينب لو باساج à la fonction de demande directe. D'accord donc غادي نعاود كيفاش وصلت ليكيليبر دو بري وكيفاش دزنا من لا فونكسيون دو demande inverse لا فونكسيون دو demande directe. Donc on a نعاود هذا الباساج ديال كيفاش لقينا دزنا من لو بري لا فونكسيون دو demande inverse لا فونكسيون دو demande directe. دابا ركزوا معايا مزيان نورمالمون في ليكزامان اما كيعطيونا في لينونسي لا فونكسيون دو demande directe ولا كيعطيونا لا فونكسيون دو demande inverse ما كيعطيوش لينا بجوج. إلا عطاونا لا فونكسيون دو demande inverse حنا كنمشيو نقلبوا على لا فونكسيون دو demande directe. إلا عطاونا لا فونكسيون دو demande directe حنا كنمشيو نقلبوا على لا فونكسيون دو demande inverse باش يولوا عندنا بجوج موجودين ماشي حتى نوقفوا عليهم عاد نتخربقوا ونمشيو نحاولوا نحسبوهم. الوغ في الكالكول ساهل انا غنعاودها باش نعاود نحسب لا فونكسيون دو demande inverse. الوغ عندنا بي ايكال 80 موان 4x شنو كنديروا لا فونكسيون دو demande inverse هي كنقول بحال كنقول لا فونكسيون دو بي ان فونكسيون دو x. لا فونكسيون دو demande inverse هي لا فونكسيون دو بي ان فونكسيون دو x يعني كنلقاو بي كتساوي شي حاجه فيها x. ملي كنهضر على لا فونكسيون دو demande ديريكت هي x ان فونكسيون دو بي كنقلبوهم هنا خصنا نخرجوا x. شنو غادي نديرو؟ عندنا هنا موان 4x خصنا نرجعوها ا غوش غتولي عندنا 4x. هاهي عندنا غادي تولي عندنا 4x est égal هنا عندنا 80 وغادي نجي حداها بي تولي عندنا هنا بلوس تولي عندنا موان بي. سي بون دابا الا بغيت نحيد هاد 4 باش تبقى عندي x شنو غادي ندير؟ غادي ننزل نحيد 4 غننزل 4 غتولي عندي 80 sur 4 moins p sur 4. Donc x est égal 80 sur 4 هي 20 moins p sur 4. Donc احنا دابا ولا جاتنا لا فونكسيون دو demande directe x en fonction de p. Donc هذه لا فونكسيون دو demande directe اللي غادي نخدمو بها. C'est bon donc c'est la fonction de demande directe. سولتوني عاوتاني نعاود لو باساج ديال لو بري ديكيليبر كيفاش حسبت لو بري ديكيليبر. Alors شوفوا هنا ساهله في باقي ما وصلناش شي حاجه صعيبه في ليكيليبر دو كونكورونس بلو بارفيت كنخدموا خصنا نعقلوا على لا ديمارش اللي هي بي ايكال لو كو مارجينال. نورمالمون راه كاينه ديمونستراسيون ديالها مي حنا كنقبلوا اون جينيرال لي بروفيسور سوا في لا ميكرو ايكونومي ولا في ليكونومي اندستريال كنخدموا بها اون ديمارش كتولي عندنا برينسيپ ولا ديمارش
formule اللي هي P est égal le coût marginal. أما هي راه إلا رجعنا لها هي la condition de premier ordre ديال la fonction de profit باش كنلقاو P est égal le coût marginal. mais ما مطلوباش مننا. حنا اللي خصنا نعرفو هو نبداو لا ديمارش P est égal le coût marginal. le coût marginal حنا عارفينه هذا دابا قواعد. coût marginal كتساوي la dérivée du coût total. إذا شنو غادي نديرو؟ وحنا أصلا في لينونسي عندنا غير الكو توتال غادي نغومبلاسي ياك هذا هو الكو مارجينال كيساوي الديريفي ديال الكو توتال هزينا هذه حطيناها في عوض بي كتساوي الكو مارجينال درنا بي كتساوي الديريفي ديال الكو توتال. شنو درنا بار لا سويت؟ هنا غومبلاسي هاد سي اكس هي سي درنا الديريفي ديال الكو توتال إذا الديريفي ديال 40 اكس حنا عوضنا درنا الديريفي ديال البري 40 اكس بارابور اكس إذا درنا الديريفي ديال 40 اكس هي 40. Donc, tout simplement, on connaît le prix de concurrence plus parfait. P est égal à 40. Je ne vais pas la quantité, on remplace le prix dans la fonction de demande. Je vais la quantité. Donc, on a le prix. On va dire, je vais voir X. Je vais voir X. Je vais voir X en fonction de P. On a un P, je vais voir X. Donc, c'est ce que je X est égal à 20 moins P sur 4. Donc, je vais voir 40 sur 4. Donc 20 moins 10, c'est la 10. Donc il y a la quantité d'équilibre de concurrence pure et parfaite. Donc j'espère que vous avez fait une chose. واش ممكن نخدموا P est égal le coût moyen لا ما يمكنش نخدموا بها هذيك P كتساوي بعدا ماشي P كتساوي le coût moyen P كتساوي le minimum de coût moyen P كتساوي le minimum de coût moyen هذيك ديال l'équilibre de concurrence pure et parfaite à long terme. Donc P كتساوي le minimum de coût moyen هذيك ديال l'équilibre de concurrence pure et parfaite à long terme ماشي le court terme. وراه خصكم تعاودوا حتى تعاودوا راه غادي نخليه انغوجيستري باش تشوفوا راه شرحت مزيان الفرق ما بين l'équilibre de concurrence pure et parfaite à court terme et à long terme. Alors شوفوا دابا معايا في la deuxième question عندنا l'équilibre de monopole. Donc l'équilibre la deuxième question عندنا l'équilibre de monopole. La détermination de l'équilibre de monopole. Alors, la concurrence pure parfaite, qu'est-ce qu'on a? On a une infinité des entreprises. Il y a une infinité des entreprises. Même si c'est bien, je vais regarder les entreprises. Mais le monopole, on a une seule entreprise qui monopolise le marché, qui domine le marché, ou qui a un pouvoir de marché, qui a une سلطة على المارشي, qui a الثمن اللي بغات. Donc la démarche ديالها غتكون مختلفة باش نحسبوا l'équilibre ديال la situation du monopole. La démarche غادي تكون مختلفة على la concurrence pure parfaite. Donc la démarche شنو كنديرو؟ عندنا donc recette marginale est égale coût marginal. شنو غادي نديرو دابا باش نحسبوا l'équilibre؟ خصنا نعرفوا بعدا شنو هي le coût marginal شنو هي la recette marginale. إذا قبيله شنو قلنا؟ recette marginale هي الديريفي ديال الكو توتال اي غوسات مارجينال غادي تكون قلنا اي حاجه مارجينال هي الديريفي ديال التوتال ديالها بيسكو لو كو مارجينال هو الديريفي ديال التوتال ديال الكو حتى الغوسات مارجينال غادي تكون الديريفي ديال الغوسات توتال. دونك عندنا الديريفي ديال الغوسات توتال تبعوا معايا هذا مزيان. دونك غوسات مارجينال ايتيغال لا ديريفي دو غوسات توتال صافي. وحنا خصنا نكونوا عارفين ليكسبرسيون دو غوسات توتال. شنو هي ليكسبرسيون دو غوسات توتال؟ عندنا سي P fois X. La recette totale est la rentrée d'argent. Chaque l'entreprise. Et puisque l'entreprise industrielle, donc normalement, les rentrées, les je ne sais pas. Le prix d'équilibre fois la quantité d'équilibre. Et le prix fois la quantité de l'ébâche. C'est la recette totale. Donc normalement, la recette totale est égale P fois X. C'est bon? Donc, غادي نغومبلاسيو دابا هاد القواعد اللي عندنا هما اللي غادي نطبقو. دونك غوسات توتال est égal à dérivée de coût total. دونك غادي نعملوها هي dérivée de coût total. غوسات مارجينال قلنا هي dérivée ديال غوسات توتال. دونك dérivée de غوسات توتال كلهم بارابور ا اكس صافي. دابا الغوسات توتال شنو هي بي فوا اكس. اذا غادي نعوض في الغوسات توتال الغوسات توتال هي دونك لا غوسات توتال ديالنا هي بي توجور بي فوا اكس ايتيغال كو توتال راه عندنا ليكسبرسيون ديالها هي 40 اكس. شوفوا هنا لي زيكزارسيس راه ماشي كل مره كنخدموا بواحد لا مانيير ديفيرونت. عندنا لا سول مانيير هي هذه اللي كنطبق دابا.
دونك شنو كندير اللي كنخدموا بها هي كنعوض في الكو توتال يعني ليكسبريسيون ديالها هي 40 اكس كندير بريم ديريفي بار اكس وعندنا هنا بي فوا اكس بريم ما نساوش هادشي كامل عوضنا غير الوسط الوسط اللي هو وسط التوتال. دابا ردوا البال مزيان واحد الحاجه ملي خدمنا قبيله في لا كونكيرونس بيور بارفيت درنا بي ايكال كو مارجينال دونك خرجنا نيشان في لو بري حسبنا لو بري ديريكتومون. دابا هنا ملي غتكون عندنا بي فوا اكس ما نعتبروش هذه بي خاصنا نغومبلاسي في هذه بي خصني نغومبلاسي بار لا فونكسيون دو دوموند انفيرس. الا جيت هنا ودرت لا ديريفي ديال بي فوا اكس نورمالمون لا بي فوا اكس تبقى عندنا هي بي حيت اكس هي الفاريابل وهذا هذه لا كونستانت دونك تبقى عندنا بي دونك غلط. شنو خصني ندير ديما كرد البال حيت رانا كينساو بزاف لي ستوديون ديما في المونوبول حيت كل ديمارش ديال شاك ايكيليبر مختلف. في المونوبول توجور ملي غنوصل لو بري شوف هذه راه غومارك كبيره مهمه ديما ملي غنوصل لهاد لا بارتي ديما خصني نغومبلاسي لو بري بار لا فونكسيون دو دوموند انفيرس. دونك توجور ملي غنوصل لهاد لا بارتي اون دو رومبلاسي لو بري بار لا فونكسيون دو دوموند انفيرس. الا ما درناش هادي دونك غلطنا في ليكيليبر دو مونوبول. دونك لا فونكسيون دو دوموند انفيرس هي 40 و 80 هي عندنا بي ايكال 80 moins 4x. إذا شنو غادي ندير دابا غتولي عندي 80 moins 4x fois x. عندنا x هنا عوضنا b هي عندنا 80 moins 4x fois x. عاد هنا الديريفي بارابور x كتساوي الديريفي ديال 40x حنا غنحسبوها هي 40. سي بون. دونك شنو غادي نديرو دابا قبل ما نديرو لا ديريفي اون سامبليفي ليكسبريسيون. قبل ما كنديرو لا ديريفي خصنا نسامبليفيو هاد ليكسبريسيون اللي عندنا. شنو غتولي عندنا 80 اكس هنا غادي نشرو عندنا اكس فاكتور دو 80 موان 4 اكس غتولي عندنا هي 80 اكس موان 4 فوا اكس او 40. سي بون ديريفي ايكال 40. انا نعاود غير بشويه شنو درنا هنا ونشرنا اكس فوا 80 هي 80 اكس موان 4 اكس فوا اكس هي موان 4 اكس او 40. صافي. دونك دابا غادي ندير لا ديريفي. دابا عاد هنا درت لا ديريفي 80 اكس ديريفي ديالها 40 اما انا مازال ما درتش الديريفي. دونك ملي غادي ندير لا ديريفي ديال 80 اكس شنو غادي تعطيني هي 80 ديريفي ديال 80 اكس هي 80 ديريفي ديال 4 اكس او كاري غتعطينا موان 4 فوا 2 اكس. دونك راه ديجا درنا في البروميير سيونس لي رابيل ديال الديريفي اون جينيرال ملي كتكون عندنا une constante fois x à la puissance 1 راه هي la constante fois x ou la fois n fois x à la puissance 1 moins 1 صافي. دونك غنطبقوا هذه لا كونستانت فين هي 4. دونك حنا حطينا لا كونستانت 4 fois n هي 2 هي à la puissance 2 fois x à la puissance 2 moins 1 هي 1 دونك تعطينا ناقص 4 فوا 2 x كتساوي 80 صافي. دونك 80 شنو غادي ندير غادي نجيب 40 عند 80 40 موان ولا 80 موان 40 est égal هنا 8 x تولي عندنا 8 x صافي. دونك 40 est égal 8 x صافي. دونك x est égal 40 غنزيدو هاد 8 40 sur 8 دونك غتولي هنا x est égal 5. دونك حنا لقينا لا كونتيتي x est égal 5. دونك لقينا عندنا شنو درنا حسبنا لا ديريفي هنا عطاتنا 80 موان 4 فوا 2 x 4 فوا 2 هي 8 دونك غتولي عندنا 80 موان 8 x est égal 40. شنو جبنا هاد 40 جبناها عند 80 ولات عندنا 40 هنا جات هنا كانت بلوس ولات موان هنا est égal 8 x حيت جمعناها هادو هما ضربنا 4 فوا 2 هي 8 وعندنا الموان ولات هنا عندنا بلوس دونك هادشي ديال الكالكول. انا كنعرف حيتاش كاين اللي باقي عندي بروبليم في الكالكول. دونك هنا 80 موان 40 هي 40 est égal 8 x. دونك شنو غادي نديرو باش نلقاو x غادي نزلو 8 عند 40 دونك 40 sur 8 صافي 5. دونك لقينا دابا لو بري d'équilibre هذا لو بري d'équilibre ولا لا كونتيتي باردون هذه لا كونتيتي d'équilibre دو مونوبول. دونك الحاجه اللي مهمه بزاف في المونوبول هي خصنا ما ننساوش هذا ملي نوصلوا لهاد ليطاب خصنا نعوضوا هاد بي بار لا فونكسيون دو دوموند انفيرس اللي هي كتكون عندنا في لي دوني. سي بون. دونك لقينا دابا لا كونتيتي ديكيليبر شنو غادي نديرو؟ قلنا لي صعيبه في لي زيكيليبر
هي نلقاو لا بروميير فاريابل كيولي ساهل نعرفو لا دوزيام فاريابل. دابا لقينا اكس لا كونتيتي ديكيليبر، شنو خصنا نديرو باش نلقاو لا دوزيام فاريابل؟ ديما كنرجعو لهاد الجوج. دونك دابا بيسكو لقينا اكس فين غادي نمشيو؟ غادي نمشيو لا فونكسيون دو دوموند انفيرس، حيت هنا غادي نعوضو اكس وغادي نعرفو تو سامبلومون لو بري. دونك شنو غادي نديرو؟ اون رومبلاس اكس دون la fonction de demande inverse. On remplace x dans la fonction de demande inverse, donc p est égal à 80 moins 4x, donc p est égal à 80 moins 4 fois x est 5, donc 80 moins 20, donc est égal à 60. Donc le prix bien est égal à 60. Ça fait donc لقينا دابا لو بري دو مونوبول. دونك اللي صعيبه راه نتوما لاحظتوا اللي صعيبه هما نعرفوا لا بروميير فاريابل. في السي بي بي توجور كنلقاو لو بري هو الاول، في المونوبول توجور كنلقاو لا كونتيتي هي الاولى. دونك في السي بي بي ملي كنلقاو لو بري كنعوضوا في لا فونكسيون دو مون ديريكت باش كنلقاو اكس، في المونوبول حقاش كنلقاو لا كونتيتي هي الاولى كنمشيو لا فونكسيون دو مون انفيرس باش كنلقاو لو بري. وما نساوش في المونوبول الحاجه اللي مهمه هي ما نساوش هذه توجور ملي نخدموا على ديمارش روسيت مارجينال ايتيغال او مارجينال غنعرفوا ان في هذه الغوسات يعني ليكسبريسيون ديال الغوسات توتال اللي فيها بير خصنا نعوضوا بالضروره نعوضوا بار لا فونكسيون دو دوموند انفيرس. دونك دابا كنكتبوا alors x le monopole est égal 5, p de monopole est égal 60 et équilibre de monopole. C'est bon, d'abord qu'il y a l'équilibre de monopole. Prenez note, on a chauffé les questions d'IACOM, il y a des questions des commentaires. Sinon, اللي خلاو لي هذا لي زيميل ديالهم ديك المره مزيان راه خديتهم، اللي باقي ما عطاونيش الايميل ديالهم يخليو لي في كومونتير باش نصيفط لكم هاد لي زيكزارسيس و لي كور ديتاي. Donc c'est bon, d'abord كملنا هاد لا séance 2 اللي كملنا فيها الرابيل ديال لا ميكرو ايكونومي. في لا بروميير سيونس خدمنا ليكيليبر دو كونكورونس بلور بارفيت ا لون تيرم، دابا خدمنا ليكيليبر دو كونكورونس ا كور تيرم، وقلنا بار ديفو ليكيليبر ديال السي بي بي هو ليكيليبر ا كور تيرم، وخدمنا ليكيليبر دو مونوبول. دونك دابا بريسك كملنا يعني الرابيل ديال لا ميكرو ايكونومي. مي فريمون انا نعطيتكم ليسونسيال داكشي اللي فريمون كيكون في ليكزامان هو اللي كيكون كونسيرني في ليكزامان. دونك هاد الرابيل ديال لا ميكرو ايكونومي هادشي اللي شفنا دابا راه هو اللي كونسيرني في ليكزامان. كاينه لا بارتي ديال السيربلوس راه كونسيرني حتى في لي ديوبول. دونك غنخدموا لي ديوبول عاد غادي نخدموا السيربلوس عليهم كاملين. كاينه بارتي ديال السيربلوس توتال كتكون في الرابيل وكتكون في ليكونومي اندستريال. دونك حنا حتى غنساليو لي ديوبول عاد غادي نشوفوا هاد لا بارتي ديال السيربلوس نكملوها على هاد ليكزارسيس. دونك حنا غنبقاو ديما خدامين بهاد لي دوني في لي زيكزارسيس كاملين ديال الديوبول وديال السيربلوس. Donc, Inch'Allah, ملي نكملوا لا بارتي براتيك غادي ندوزو لا بارتي تيوريك. دونك لي لايف راه غيبقاو كاملين انجستري وان شاء الله غادي نكملوا البروغرام كامل. ملي نكملوا لا بارتي براتيك غندوزو لا بارتي تيوريك. دونك à la prochaine séance ان شاء الله والله يوفقكم. Validé, tu validé. Petite question, ton banquier t'a-t-il validé?